نعم، نعود لانقطاع سبب تقني، لا غالب الشتاء ما قدرتش. اوي اوي اوي، يا عمر خطيت جدي. وانا تشمخت كاع يتيك، نتوما قاعدين بيا هكذا، واحد يحرش بيك واحد. سمحونا mais كثرت وراي تشمخت، يا تهلاو في رواحكم وسمحونا قطعنا لكم البت. ربي يستر يا خويا هاد الليلة، وربي يكون مع الناس اللي راهم مضرورين ما عندهمش وين يرقدوا في هاد الظروف هادية. ربي يجعل خير. ربي يجعل خير. رياح يا دودو، رياح، جيب لي طابورين رياح. راه دا وين فوقت خو، نتوما تفرجونا نتشمخ. او سمير راهم هيك مسكينين يطواي، سمير كل عام هكذا. ربي يحسن لهم، الله الله يحسن لهم. هيا تهلاو.